تحية طيبة الإخوان الأخوات. خطر ممنوع السباحة، شاطئ غير محروس. وهذا الشاطئ اللي سبق له جا لهنايا ولا هو من أبناء المدينة غادي يعرف هذا الشاطئ، هو شاطئ مرقلة. شاطئ صغيور مزيان، قريب وسط المدينة تقريبا، لأن مورانا هنايا تقريبا كيمكن لك دو با انت في المدينة، انت في درادر اكسيتيرا. النقطة اللي دائما كنهضر عليها هو هاد الوداد. دابا ملي كنت جاي كاينه واحد بحال واحد المحول. دابا الماء ما كيخويش، رغم ان الشاي الله طاح دابا ما كيخويش الماء، حتى كيكون الماء بزاف كيديبوردي. كتولي الطاقه، داك المحول كيدي لواحد القادوس، راه هو مع داك الجبل مع الارض تقريبا. داك القادوس كيمشي كيخوي في البحر لهيه. مي لو بروبليم انه ملي كتكون الشتا بزاف دونك كيهجم على كيفوت الطاقه الاستيعابيه ديال داك القادوس اللي هو كبير ماشي بزاف باش يستوعب المياه ديال الامطار. وحنا كنعرفوا ان الامطار ولات دابا كتجيب بشكل الله يحفظ طوفاني، يعني في لابس دو طون، يعني في 20 دقيقه كيطيحوا السطول هاد الماء. ماشي مزيانه وما مزياناش. مزيانه لانها هذيك الرعدات وهذا هذه كتساهم في ان الماء كيوصل بقوه للسدود، كيوصل ولا طاحت رقيقه ولا يلاه الارض مع الارض شاحته سنوات ما طاحتش فيها الشتا، يعني والو. مي وحده مزيانه للفلاحه والاخرى مزيانه للسدود، والله يفوق ما جا الخير كينفع، او كيقولوا الله يعطيه على قد النفع ياك. ورجع لهاد الواد، هاد الواد انك تشوفوا هنا كيختلط الماء ديال البحر، ها هو مع الامواج والمد والجزر. فين كيمشي كيتخلط مع الماء ديال الواد، وملي كيهبط النيفو ديال البحر، هذاك الماء اللي تما كتشوفو كيرجع للبحر، كيرجع ملوث، كيحمل معاه الملوثات مختلف، فيها ما هو كيماوي عضوي الى اخره. ولهذا هذه المنطقه هذه كنرجع للبلاكه الاولى اللي شفنا، وهي هذه خطر وممنوع السباحه. واللي بغى يجي يعوم هنايا على مسؤوليته. انا لست متخصص ولكن المتخصصين راهم اللي عملوا هذه البلاكه هذه. شاطئ غير محروس، مع العلم ان هنايا هذه المنطقه هذه بحر ابيض متوسط، يعني ما كاينش في هذه الجهه بعدا. هذه اللي كان هذا في الصيف كندوز مره من هنا، كنمشي الجهه ديال مع داك الجبل اللي كيبان تما، راه واحد الطريق صغير وراه دايزه كتديك الكريان على سبيل المثال. منطقه ولكن كاين الحجر، ما كاينش الشاطئ تما، ما كاينش يعني لابلاج بالرمل بمفهوم لابلاج اللي هي معروفه. والملوثات جزء منها هو الشاطئ، هي الفض كيرمي كل حاجه ما صالحالوش كيرميها، كيرجع لنا القراعي ديالنا، كيرجع لنا الملوثات. واللي قدر يحللها راه كيحللها. دابا المشكله حتى الحوت اش غياكل دابا؟ كياكلها الخنز، ما نعرف حتى الحوت دابا ولا. يلا من زامي، الصباح هذا صبيحة يوم 15 في شهر 10 أكتوبر 2024. وتحية لصديقي القنيطري وأصدقاء فرنسا وإسبانيا إيطاليا، وطبعا ما ننساش العائلة هي الأولى، العائلة الصغيرة والعائلة الكبيرة. أديوه.